والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة الأفاضل، في تتمة الدرس الأول مما كنا بدأناه في الحصة الماضية في بعض التعريفات للمصطلحات العقدية التي يجدها كل طالب علم اهتم بعلم العقيدة أو بعلم التوحيد. ومما كنا بدأنا في شرحه وأخذه مصطلح أصول الدين، وقلنا أنه مركب إضافي يتكون من مفردتين يجب أن نفهم كل واحدة منهما حتى نستطيع فهم الكلمة كاملة أو الجملة كاملة. إذن أصول الدين، ما هو الأصل في اللغة؟ باختصار كنا قد أخذناه. نعم؟ لا، قلت الأصل في اللغة هو أساس الشيء وما يبنى عليه غيره. طيب، والدين في اللغة ما هو؟ الذل والخضوع. طيب، إذن أصول الدين قلنا هو ما يقوم ويبنى عليه الدين، والدين الإسلامي يقوم على ماذا؟ يقوم على العقيدة وعلى التوحيد. ومن هنا سمي علم التوحيد أو علم العقيدة بعلم أصول الدين. طيب، التعريف الاصطلاحي عند الفقهاء والأصوليين يطلق الأصل على معان قلنا أحدها الدليل. مثال ماذا؟ يقال الأصل في المسألة الكتاب والسنة، أي دليلها الكتاب والسنة. المعنى الثاني قلنا يطلق على القاعدة الكلية، مثل قاعدة لا ضرر ولا ضرار. هل تعرفون قواعد أخرى؟ قواعد فقهية مثلا أو قواعد أصولية؟ من يتم الواجب إلا به فهو واجب. أحسنت. الاجتهاد لا ينقض باجتهاد مثله، هذه قاعدة. نعم، نعم، هذه قاعدة أيضا. على كل حال هناك مادة مهمة يحسن بطالب العلم أن يهتم بها، هي مادة القواعد الفقهية. هي تختصر لك العلوم اختصارا وتقدمها لك في شكل خلاصة. نعم، إذن ويطلق أيضا، أو المعنى الثالث يطلق ويراد به الراجح. يقال الأصل في الكلام الحقيقة لا المجاز. ما معنى ذلك؟ ما معنى الراجح؟ الأولى والأحرى والأبين. نعم، وعادة يكون يطلق لفظ الراجح على المسائل التي فيها خلاف ويكون فيها أكثر من قول. طيب، والأصل في الدين قلنا هو التوحيد، والأصل في الاعتقاد هو الإيمان. فإذا كان الأصل هو أساس الشيء أو ما يبنى الشيء عليه وما يقوم عليه، فأصول الدين هي ما يقوم الدين عليه ويعتبر أصلا له. والدين الإسلامي يقوم على ماذا؟ على العقيدة وعلى التوحيد. ومن هنا سمي علم التوحيد أو العقيدة علم أصول الدين، كما سماه بعضهم علم الأصول. أيضا هناك من يسمي هذا العلم اختصارا علم الأصول، وبعضهم يسميه الفقه الأكبر، مثل من؟ ومن أيضا من له مؤلف بهذا الاسم الفقه الأكبر؟ أبو حنيفة تعرفونه. أيضا الشافعي له كتاب اسمه الفقه الأكبر، ولكنه يوجد في الكتب إشارات لكن لم يوجد، ما وجدوه.
الفقه الأكبر. لذلك أخطأ من قال أبو الحسن الأشعري أول من ألف في التوحيد. هذا ليس صحيح، فقد ألف العلماء من قبله في التوحيد وذلك ثابت. إذن هناك هذه مجموعة من الأسماء المتقاربة رأينا منها ماذا؟ العقيدة، التوحيد، أصول الدين، ماذا أيضا؟ الإيمان، الأصول نعم، والفقه الأكبر وغير ذلك كما سيأتي مصطلح السنة أو غيرها. طيب، وقد عرف بعض العلماء علم أصول الدين بأنه علم يقتدر معه على إثبات الحقائق الدينية بإيراد الحجج لها ودفع الشبه عنها. لا تهتم كثيرا بهذا التعريف لأنه تعريف لأهل الكلام وأرادوا منه أشياء. إذن قالوا علم يقتدر معه على إثبات الحقائق الدينية بإيراد الحجج لها ودفع الشبه عنها. وعلى هذا التعريف ملاحظتان. أولاهما أن أصل الدين هو توحيد لله تعالى وعبادته وطاعته، أليس كذلك؟ وسمي هذا العلم بذلك لأن سائر أمور الدين تبنى على هذا الأصل. جيد. ثانيا، أن بعض علماء الكلام ممن أوردوا هذا التعريف أدخلوا فيه مسمى أصول الدين ما ليس من الدين حقيقة. أدخلوا فيه مصطلحات لم تكن واردة أبدا، لم يعرفها الأجيال الأولى من الصحابة والتابعين وغير ذلك، ولا من أصوله، مثل الدلائل والمسائل الفاسدة التي أكثر منها في كتبهم، وتجد أمثلة على هذا في نفي الصفات والقدر ونحو ذلك من المسائل. وهذا كله وأمثاله لم يدعو إليه الرسول صلى الله عليه وسلم، ولم يجعله دليلا على الإقرار على وحدانية الله سبحانه وتعالى ونبوة أنبيائه. ولذلك اعترف حذاق علم الكلام بأن طريقتهم هذه ليست طريقة الرسل وأتباعهم ولا طريقة سلف الأمة وأئمتها، وذكروا أنها محرمة لأنهم بالغوا في المنطق وفي الجدل وفي القيل والقال، وأخذوا علوم اليونان وترجموها وأدخلوها إلى علوم العقائد كما يقولون. بل قال المحققون منهم إنها طريقة باطلة تجدها في كثير من أهل هؤلاء الذين اهتموا بعلم الكلام. بعد أن خاضوا قالوا إن طريقتهم هذه باطلة. وبعضهم يقول أن عقيدة السلف أسلم وعقيدتنا أعلم وأحكم، يقولون هكذا. ولكن الصحيح ما هو؟ الصحيح أن ما عليه أهل الحديث والمحققون وعلماء الأمة خاصة في القرون الثلاثة الأولى المفضلة، طريقتهم هي أسلم وأعلم وأحكم، وطريقة أهل الكلام ما بها أخزى وأندم وأشأم، واجمع لها من الكلام على هذا الوزن ما شئت، لأنهم خرجوا عن القواعد الأساسية لأهل السنة والجماعة. إذن هكذا أصبحت كلمة أصول الدين لقبا لعلم العقيدة، وأصبحت هذه المادة تدرس، أي مادة العقيدة تدرس تحت هذه العناوين المختلفة. تارة يقال التوحيد، وتارة أصول الدين، وطورا العقيدة أو غيرها من هذه المصطلحات التي ذكرنا.
ولعل أول من استخدم هذا المصطلح لعلم العقيدة وإن لم يشتهر وقتها هو الإمام الشافعي رحمة الله عليه، حيث قال في مفتتح كتابه الفقه الأكبر: هذا كتاب ذكرنا فيه ظواهر المسائل في أصول الدين التي لا بد للمكلف من معرفتها والوقوف عليها. هذا النص أو هذه الجملة استعملها الإمام الشافعي في كتابه ماذا؟ الفقه الأكبر. ثم وصلتنا كتب تحمل هذا الاسم فيما يلي إشارة إلى بعضها. الكتب التي اعتنت بمادة التوحيد أو العقيدة تحت هذا المسمى، مسمى ماذا؟ أصول الدين. عندنا كتاب الإبانة عن أصول الديانة. لمن هذا الكتاب؟ للإمام أبو الحسن الأشعري. على أي طريقة ألف هذا الكتاب؟ نعم، على طريقة أهل الحديث، على طريقة المحدثين، ليس على الطريقة الكلابية. وتعرفون أن الإمام أبو الحسن الأشعري عاش كم فترة في حياته؟ 3 فترات. الفترة الأولى كان شيخه من؟ الجبائي، كان يجلس ويطلب عنده العلم، وكان شيخ المعتزلة. ثم خرج عنه وأين ذهب؟ إلى ابن كلاب. ابن كلاب هذا اسمه عبد الله بن سعيد، وكان يناقش المعتزلة كثير، وكان ينزل على الخصوم كأنه بكلامه وحدته كأنه يستعمل الكلاليب الذي مفرده كلاب، لذلك سموه ابن كلاب. وأسس المدرسة الكلابية التي هي مدرسة لا تنتمي إلى مدرسة أهل الحديث ولا تنتمي إلى المعتزلة، فهي يعني بينهما، لأنه لم يكن حاملا للعلم الشرعي كما ينبغي، وكان بغيرة وبدافع أنه يدافع عن أهل السنة والجماعة ضد المعتزلة الذين اشتهروا وانتشروا في ذلك العصر. فأسس مذهبا يقوم على علم الكلام، وكان من أتباعه من؟ أكبر طلابه الذين نشروا مذهبه كان أبو الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي رحمة الله على الجميع. هؤلاء أبو الحسن الأشعري بعد أن انتقل النقلة الثانية وغرق في علم الكلام اهتدى إلى منهج السلف في آخر حياته، وألف أقل شيء 3 كتب في الانتصار لأهل السنة والجماعة إلى منهج أهل الحديث في التوحيد والعقيدة. ما هي هذه الكتب ال3؟ الإبانة عن أصول الديانة، وهو مطبوع ومحقق، ومن ينكره اليوم من الأشاعرة هناك من حققه وقابل 7 نسخ مختلفة مخطوطة، فلا مجال لإنكاره. هذا الكتاب الأول. وعنده كتاب مقالات الإسلاميين، وعنده كتاب آخر وهو أيضا مطبوع، وكتابه الثالث المطبوع اسمه رسالة لأهل الثغر. رسالة لأهل الثغر. هذه 3 كتب يتفق فيها أبو الحسن الأشعري مع عقيدة السلف أو عقيدة أهل الحديث. نعم. لا يتفق مع كل عقيدة أهل الحديث، يقول الإيمان والتصديق في الحقيقة في مجمل الكتاب نعم، لكن لا يخلو من بعض الأخطاء كالتي وقع فيها أبو حنيفة رحمة الله عليه، لكن في المجمل يعتبر هذا الكتاب على طريقة أهل السنة والجماعة من حيث الإجمال.
وأبى الكمال أن يكون إلا لرسول الله صلى الله عليه وسلم فيما أمرت به بالتبليغ. فمن حيث الإجمال هي كتبه هذه الثلاثة تعتبر كتب لأهل السنة والجماعة، وإن كان فيها أخطاء يقف عليها المحققون ويبينونها. نعم. إذن هذا الكتاب الأول قلنا الإبانة في أصول الديانة للإمام أبي الحسن الأشعري. الكتاب الثاني هو كتاب متوسط الحجم يتضمن أصول عقيدة أهل السنة والجماعة، ويرد فيه على الفرق المخالفة كالمعتزلة والجهمية والرافضة، واستدل بأدلة قوية صحيحة صريحة ظاهرة من كتاب الله سبحانه وتعالى الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وبأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، وهو مطبوع ومتداول. الشرح والإبانة عن أصول الديانة، عن أصول السنة والديانة. الشرح والإبانة عن أصول السنة والديانة لأبي عبد الله عبيد الله بن محمد بن بطة تعرفونه العكبري، ابن بطة العكبري معروف. نعم. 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 هذا الإبانة عن أصول السنة والديانة. وهذا الكتاب يعرف بالإبانة الصغرى. وعندنا مؤلف آخر يحمل نفس الاسم أصول الدين للإمام أبي منصور عبد القاهر بن طاهر التميمي البغدادي. وللإمام أبي عثمان إسماعيل الصابوني كتاب سبق ذكره في العقيدة، تذكرونه، ذكرناه في الحصة الماضية. يمكن أن نسلكه هنا أي ندرجه هنا أيضا، لأنه قال في مقدمته: سألني إخواني في الدين أن أجمع لهم فصولا في أصول الدين. هذا في المقدمة. سألني إخواني في الدين أن أجمع لهم فصولا في أصول الدين التي استمسك بها الذين مضوا من أئمة الدين وعلماء المسلمين والسلف الصالحين، إلى آخر ما قال. وكتاب هذا مطبوع. إذن نمر سريعا إلى مصطلح آخر استعمله الأولون من السلف الصالح في التعبير عن العقيدة أو التوحيد أو أصول الدين، مصطلح السنة. مصطلح السنة، وهنا نريد أن نقف معكم وقفات حتى نفهم هذا المصطلح جيدا. لذلك أرعوني سمعكم وقلوبكم، لأن هذا المصطلح تسمعونه كثيرا وتحتاجون إليه كثيرا، فأدنى طالب علم يحتاج أن يفقه ويفهم هذا المصطلح، مصطلح السنة. إذن السنة بالضم والتشديد، السنة. وجمعها ماذا؟ من يعرف؟ جمعها السنن. وماذا أيضا؟ تجمع على السنن وعلى السنن بالفتح وبالضم. تجمع على الفتح وعلى الضم، وتطلق في لغة العرب على معنيين. المعنى الأول الطريقة والسيرة، سواء كانت سيرة حسنة أو سيرة سيئة. قال حسان بن ثابت رضي الله عنه: إن الذوائب من فهر وإخوتهم قد بينوا سنة للناس تتبع. هذا بيت من الشعر يستدل به على المعنى اللغوي لكلمة سنة. وتكون هذه السنة إما بالوصف، تثبت بالوصف كقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام
سنة حسنة. وقال أيضا ومن سن في الإسلام سنة سيئة. وتثبت أيضا وتكون بالإضافة، قلنا تكون بالوصف وتكون بالإضافة. فإذا أضيفت إلى ممدوح فهي سنة سيئة. لا تناموا يا أخوة. فهي سنة حسنة. إذا أضيفت إلى ممدوح فهي سنة حسنة، وإذا أضيفت إلى مذموم فهي سنة سيئة. يقول سبحانه وتعالى سنة من قد أرسلنا من قبلك من رسلنا في سورة الإسراء آية 77. هل هذه حسنة أم سيئة؟ حسنة. لماذا؟ لأنها أضيفت إلى الرسل. نعم. وإذا أضيفت إلى مذموم فهي سنة سيئة، كقول النبي صلى الله عليه وسلم لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا أو سلكوا جحر ضب لدخلتموه أو لسلكتموه. من هؤلاء الذين لو دخلوا جحر ضب لفعلنا مثلهم؟ اليهود والنصارى. أليس هذا واقع فينا اليوم أيها الإخوة؟ نعم. إذن فقلنا، يقول الراوي فقلنا يا رسول الله اليهود والنصارى، يعني أتعني اليهود والنصارى؟ قال فمن، يعني فمن غيرهم إذا لم يكونوا هم. وخصها بعضهم الذين عرفوا هذا المصطلح، خصها بالطريقة والسيرة الحسنة دون السيئة. بعضهم قال إذا أطلق لفظ السنة أطلقت، فالمقصود بها ماذا؟ السنة الحسنة، كما قال الأزهري وهو رجل لغوي، قال والسنة الطريقة المستقيمة المحمودة، يعرفها. ولذلك قيل فلان من أهل السنة مطلق، فهو على سبيل المدح. إذا قيل فلان من أهل السنة يعني ليس من أهل، لا يراد به من أهل سنة مذمومة، إنما يراد به السيرة الحسنة لا السيئة. طيب، وحقيقة في قوله نوع من القوة، يعني إذا أطلق الكلام فالمقصود بها السيرة الحسنة، لكن إذا قيدت بمذموم أو جاءت في سياق يدل على السوء فينصرف معناها إلى السيرة السيئة. نعم. وجوزوا إطلاقها على السيئة مقيدة كما قال الخطابي رحمه الله تعالى. قال سبحانه وتعالى لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين، أي عادة الله فيهم بإهلاك من لم يؤمن بآيات الله سبحانه وتعالى، كما قال الشيخ صاحب تيسير الكريم المنان، تعرفونه؟ السعدي رحمة الله عليه. وعلى ذكره هذا كتاب يجب أن ينتشر، هذا الكتاب اللي هو تيسير الكريم المنان، الرحمن، تيسير الكريم المنان. نعم السعدي تيسير الكريم، وقد يكون والله حتى طبعات الرحمن والمنان للسعدي، أقصد كتاب السعدي الذي يجب أن ينتشر في بلادنا كبديل عن كتاب الصابوني مثلا. هذا كتاب مختصر وفيه فوائد جمة، ويعني يعطيك علم التفسير في حفنة من خير، يقدمه لك بأسلوب رائع ورائق وصحيح، وهو غير منتشر وغير معروف في بلادنا للأسف الشديد، وهو معروف بتفسير ابن سعدي. يعني عادة الناس يقولون تفسير ابن سعدي،
فهذا الكتاب الحمد لله دخلت منه كميات لا بأس بها إلى تونس، ولكن ليس بالعدد المطلوب إلى حد الآن. وهناك من طبعه والحمد لله برواية قالون، يعني تجد النص القرآني برواية قالون والحمد لله. نعم، إذن حديث الرسول صلى الله عليه وسلم سنوا بهم سنة أهل الكتاب، أي خذوهم على طريقتهم. وهنا أيضا معنى من معاني السنة أنها تأتي بمعنى الطريقة. وأجروهم في قبول الجزية منهم، أي أجروهم من يقبل الجزية. المعنى الثاني العناية بالشيء والرعاية له. العناية بالشيء والرعاية له. إذن قلنا المعنى الأول السيرة الحسنة والطريقة، وإذا قيدت تكون بمعنى السيرة السيئة. وهذا المعنى الثاني العناية بالشيء والرعاية له. يقال سن الإبل يسنها سنا إذا أحسن رعيتها حتى كأنه صقلها. وهذا ذكره ابن منظور في لسان العرب. ابن منظور هذا تعرفونه؟ نعم. ما أصله؟ من أين هو؟ أظنه قفصي، من قفصة تونس يعني، ولكنه ارتحل إلى مصر وعاش فيها. لذلك المصريون لا يريدون التفريط فيه، ينسبونه إليه، ولكنه تونسي المنشأ زيتوني العلم. وكتابه عمدة في اللغة. ما اسم كتابه؟ لسان العرب. نعم، طبع تقريبا في 18 مجلدا، وطبع طبعات بأعداد أخرى. طيب، وللسنة في الاصطلاح معان بحسب العلم الذي يبحث فيه. فالسنة عند المحدثين لها إطلاق، والسنة عند الأصوليين لها إطلاق آخر. السنة عند من أيضا؟ الفقهاء وغيرهم كما سنرى إن شاء الله. إذن السنة عند المحدثين يقولون هي ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو خلقي. نعيد التعريف: ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو خلقي، سواء كان قبل البعثة أو بعدها. هذه السنة عند المحدثين. قالوا ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو خلقي، سواء كان ذلك قبل البعثة أو بعدها. ذكر ذلك ابن حجر في فتح الباري. طيب، وبهذا ترادف تقريبا الحديث عند أكثرهم. السنة هنا ترادف الحديث عند أكثر المحدثين. وهذا أوسع المعاني الاصطلاحية، يعني التعريف الذي أورده المحدثون يعتبر أوسع المعاني الاصطلاحية، إذ غرضهم وقصدهم معرفة ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم في أحواله كلها وجميع شؤونه، سواء أفاد حكما شرعيا أو لم يفد. ذكر ذلك محمد عجاج الخطيب في كتاب أصول الحديث. هذا إذن معنى السنة عند المحدثين.
أما عند الأصوليين السنة عند الأصوليين الأصوليون ليسوا الفوندامنتاليست كما ليس المصطلح الصحفي الذي تسمعونه. يعني الأصوليون هنا الذين اعتنوا بماذا؟ بأي علم؟ بأصول الفقه. نعم. إذن السنة عند الأصوليين ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير. ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير. إذن ما الفرق بين السنة عند المحدثين وعند الأصوليين؟ نعم. إذن أخرجوا ماذا؟ الأصوليون أخرجوا الصفات الخلقية والخلقية، وأخرجوا ما كان قبل البعثة، ولا يدخل فيها ما أضيف إلى قبل البعثة عندهم، ولا الأوصاف الخلقية والخلقية، إذ غرضهم البحث فيها كمصدر من مصادر التشريع. فهمتم لماذا؟ ما قصد الأصوليون؟ إذن قصد المحدثين ماذا كان؟ نعم. ماذا كان قصد المحدثين؟ كان قصدهم إثبات كل ما يخص الرسول صلى الله عليه وسلم كمصدر من مصادر التشريع. هنا أهل الأصوليون أرادوا فقط حصر الأمر كمصدر من مصادر التشريع، لذلك أخرجوا الأوصاف الخلقية والخلقية وما كان قبل البعثة. إذا نعم. هذا يكون في بعض الصفات الخلقية والخلقية هناك أحكام شرعية طول الشرع نحو. كيف أخي؟ هذا ليس مجال بحث الأصوليون، هذا مجال بحث المحدثون والذين نقلوا السير. لكن قد يستفاد منها حكم شرعي. ليس الحكم الشرعي هذا مباحث الفقهاء. يعني الأصوليون لا يهتمون بالحكم الشرعي، يهتمون بكيفية الوصول إلى الحكم الشرعي، الآليات التي توصل إلى الحكم الشرعي. لذلك ما كان يهمهم هذا الجانب الذي اهتم به أهل الحديث. إذن غرضهم البحث فيها كمصدر من مصادر التشريع، ولا يثبت التشريع إلا بالقول. قالوا لا يثبت التشريع إلا بالقول أو الفعل أو التقرير، ولهذا يطلقون عليها اسم الدليل، يطلقون على السنة أيضا اسم الدليل. ذكر ذلك الآمدي في كتابه الإحكام في أصول الأحكام. والسنة عند الفقهاء هنا تخصص آخر ومجال آخر، نرى كيف نظروا إلى السنة وبماذا عرفوها. السنة عند الفقهاء ما يقابل ماذا؟ لا، ما يقابل الواجب. قالوا هذا فرض أم سنة، واجب أم سنة، صحيح؟ إذن الفقهاء قالوا السنة هي ما يقابل الواجب، وتسمى المستحب والنفل والمندوب والمرغب فيه. إذن السنة عند الفقهاء ما يقابل الواجب، وتسمى المستحب والنفل والمندوب والمرغب فيه. ذكر ذلك ابن حجر في فتح الباري، وذكره أيضا الشوكاني في كتابه ماذا؟ لا، الشوكاني له كتاب في أصول الفقه اسمه إرشاد الفحول. وقال الخطيب البغدادي رحمه الله: وقد غلب على ألسنة الفقهاء أنهم يطلقون السنة فيما ليس بواجب، فينبغي أن يقال في حد السنة يعني تعريفها: إنها ما رسم ليحتذى به استحبابا.
يعني كأنها توازي لفظ المستحب. والسنة عند من الآن من بقي؟ المتكلمين في أمور الاعتقاد، من تكلم في المسائل العقدية. السنة عندهم تارة تطلق على ما يقابل البدعة، مثل ما ذكر أحد الإخوة منذ قليل، تطلق على ما يقابل البدعة عموما، سواء كانت علمية أم عملية، فهي الطريقة التي كان عليها النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة رضي الله عنهم في الأقوال والأعمال والاعتقادات، وهذا الغالب في عرفهم. في عرف من؟ في عرف المتكلمين في مسائل الاعتقاد. قالوا تارة تطلق على ما يقابل البدعة، سواء كانت هذه البدعة عملية أو علمية، فهي الطريقة التي كان عليها النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين في الأقوال والأعمال والاعتقادات، وهذا الغالب في عرفهم. قال أبو الحسن الكرجي رحمه الله: اعلم أن السنة طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم، والتسنن بسلوكها وإصابتها. قال أبو الحسن الكرجي رحمه الله، وهو أحد علماء الشافعية، قال: اعلم أن السنة طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم، والتسنن بسلوكها وإصابتها، وهي 3 أقسام: أقوال وأعمال وعقائد. ذكر ذلك عن أبو الحسن الكرجي شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولفظ السنة في كلام السلف يتناول السنة في العبادات وفي الاعتقادات، وإن كان كثير ممن صنف في السنة يقصدون الكلام في الاعتقادات فقط، كقول نعم، كقول ابن مسعود وأبي بن كعب وأبي الدرداء رضي الله عنهم: اقتصاد في سنة خير من اجتهاد في بدعة، وأمثال ذلك كثير. وقال أيضا ابن تيمية: السنة هي ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه اعتقادا واقتصادا وقولا وعملا. ما معنى اقتصادا؟ يعني ما يتعامل به في الأمور المالية. ما معنى اقتصادا هنا؟ اقتصاد بطاقة الشخص، يعني يفعل السنة أقل من لا، أنا الذي أفهمه أنه ما كان نعم لا يبتدع أمور أخرى، ما كان يتعلق بالنيات، بالمقاصد. نعم، اعتقادا واقتصادا وقولا وعملا. وقال ابن رجب رحمه الله: والسنة هي الطريق المسلوك. قال ابن رجب رحمه الله: السنة هي الطريق المسلوك، فيشمل ذلك التمسك بما كان عليه هو وخلفاؤه الراشدون من الاعتقادات والأعمال والأقوال. متى صلاة العشاء؟ 27 دقيقة. إذن وهذه هي السنة الكاملة، ولهذا كان السلف قديما لا يطلقون اسم السنة إلا على ما يشمل ذلك كله. وروي معنى ذلك عن الحسن والأوزاعي والفضيل ابن عياض. عندما نقول الحسن من هو؟ نعم، البصري. أحسن.
نعم. وروي معنى ذلك عن الحسن البصري والأوزاعي والفضيل ابن عياض، ذكر ذلك صاحب كتاب جامع العلوم والحكم. وقال ابن رجب رحمه الله وكثير من العلماء المتأخرين يخص اسم السنة بما يتعلق بالاعتقادات. هناك من إذا قال السنن يعني ما كان فقط المعتقدات لأنها أصل الدين، والمخالف فيها على خطر عظيم. هذا القول لمن؟ لابن رجب. ابن رجب من شيخه؟ من شيخ ابن رجب؟ ابن رجب وابن القيم وابن كثير والذهبي. هؤلاء النجوم كل منهم، كل واحد فقط يعتبر مدرسة كاملة. شيخهم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. ومن شواهده قول سفيان بن عيينة رحمه الله: السنة 10. ما هي؟ قال سفيان بن عيينة وهو أحد أعلام أهل السنة والجماعة رحمه الله، قال: السنة 10 أشياء، فمن كن فيه فقد استكمل السنة. يقول سفيان بن عيينة: السنة 10، فمن كن فيه استكمل السنة. ما هي هذه الأمور 10؟ يقول: إثبات القدر، وتقديم أبي بكر وعمر. إثبات القدر وتقديم أبي بكر وعمر. ما معنى تقديمهم؟ تقديمهم في الفضل أولا، وتقديمهم في الخلافة كما كان ترتيبهم الواقع والحقيقي. والحوض، الإيمان بالحوض، والإيمان بالشفاعة، والإيمان بالميزان، والإيمان بالصراط، وكون الإيمان قولا وعملا. وكون الإيمان قولا وعملا. وكون القرآن كلام الله عز وجل. والإيمان بعذاب القبر، وبالبعث يوم القيامة. هذه 10 التي قال: فمن كن فيه فقد استكمل السنة، ومن ترك شيئا منها فقد ترك السنة. إذن على هذا الاعتبار ما معنى السنة؟ الاعتقاد. فهذه أمور عقدية كلها. نعم. ورغم يخرج المعتزلة والجهمية والخوارج. نعم، والقدرية وغير ذلك. صحيح. نعم. هو كل كلمة قالها هي ضد فرقة من الفرق التي ظهرت خاصة في أواخر القرن الثالث وبداية القرن الرابع. هذه أوج الفرق وظهورهم وتقويهم. نعم. أيضا للشافعي قولا رحمه الله يقول: القول في السنة التي أنا عليها ورأيت عليها الذين رأيتهم. يقول ماذا الإمام الشافعي؟ القول في السنة التي أنا عليها ورأيت عليها الذين رأيتهم، مثل سفيان ومالك. سفيان من هنا؟ الثوري، وهو أيضا قطب من أقطاب أهل السنة والجماعة. إذن مثل سفيان ومالك وغيرهما الإقرار بشهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وأن الله على عرشه في سمائه. استمعوا إلى هذا القول: وأن الله على عرشه في سمائه. ما فيه السولة هذه. وأن الله على عرشه في سمائه، يقرب من خلقه كيف شاء.
يقرب من خلقه كيف شاء. ما هو على ماذا يستند في هذه القولة عندما يقول يقرب من خلقه كيف شاء؟ نعم، قبل ذلك القرآن ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، ولكن يشير هنا إشارة واضحة إلى حديث النزول الذي رده كثير من المنحرفين. يقرب من خلفه كيف شاء. انظر كيف فوض الكيفية. الكيفية لا يعلمها، لذلك قال يقرب من خلقه كيف شاء وينزل إلى السماء الدنيا كيف شاء، كيفما يشاء الله عز وجل، دون الخوض فيها ودون فتح باب التخيلات والمقارنات إلى غير ذلك. وذكر سائر الاعتقاد وذكر مجموعة أخرى من المعتقدات. إذن هذا قول هام جدا، نص للإمام الشافعي رحمه الله تعالى. وإلى هؤلاء الكبار نتحاكم مع من يخاصمنا في أمور المعتقد، مع الشافعي ومالك وسفيان وغيرهم من الكبار رحمة الله على الجميع. الشيخ كتاب الشافعي الذي وجد فيه هذا القول، نعم، اسم الكتاب الذي وجد فيه هذه ذكرها عنه ابن قدامة المقدسي في إثبات صفة العلو، نقلها المقدسي في كتاب إثبات صفة العلو صفحة 124. نعم، قدامة المقدسي مش مفوض يعني كتاب المقدسي رحمة الله عليه. نعم، حقيقة في معظم معتقده هو من أهل السنة والجماعة على طريقة المحدثين، ولا يخلو أحد من الكبار ممن زل بعض وأخطأ بعض الأخطاء. فلا يمكن أن نصف أحد من العلماء الكبار لأنه أخطأ في مسألة عقدية حتى لو كانت عقدية وقصده الخير وقصده الحق، لكنه لم يصبه لمانع من الموانع لا يمكن أن نخرجه من معظم معتقد أهل السنة والجماعة لأنه أخطأ في مسألة، مثل أبو حنيفة كما سبق وأن قلت. نعم، عنده لعبة. نعم، أي نعم. وهنا أيضا يمكن أن نتكلم على ابن حجر وعلى النووي والسيوطي، وإن كان السيوطي غرق كثيرا. نعم، والذهبي والقرطبي وغيرهم. حقيقة يعني في مجموع لا تكاد تجد عالم إلا وله أخطاء، وابن تيمية والشافعي ومالك وكلهم. يعني ما يمكن أن تجد في معتقدنا يا إخوة، معتقد أهل السنة والجماعة ليس فيه العصمة للعلماء، على خلاف من؟ على خلاف الروافض. الرافضة يدعون العصمة لعلمائهم، ولكننا نحن أهل السنة والجماعة نعتقد أن علماءنا في مجمل شأنهم خير، وأرادوا الصواب دائما وإن أخطأوا. هذا الفرق بيننا وبين الروافض. ظهر أحد يعني طلاب علم بين أظفار ليس فقط ظفرين، أخذ كتاب فتح الباري وذهب إلى مكة في حادثة معروفة في التسعينات من القرن الماضي، هذا القرن الذي انقضى، وأحرق الكتاب أمام ملأ من طلاب العلم وقال هذا الكتاب يجب أن يندثر من الأمة. بالله عليكم، أي غباء أكبر من هذا الغباء، وأي تطرف وغلو أكبر من هذا التطرف والغلو. يقول هذا كتاب مشحون بالأخطاء العقدية. إذا حرم الأمة من مثل كتاب فتح الباري فلا حول ولا قوة إلا بالله. نحن يجب علينا أن نتأدب مع علمائنا وأن نعتذر لهم وإن أخطأوا، والعصمة ليست لعلمائنا. علماؤنا ليسوا معصومين، ولكننا نستغفر لهم ونترحم عليهم ونتأدب معهم
هذه صفة يجب أن تكون فينا أيها الإخوة الأفاضل، على غير أصحاب الفرق الضالة والمنحرفة الذين كانوا مبتدعة وداعين لبدعهم. هؤلاء لا يجب التشهير بهم، يجب التبرؤ منهم، فلا نخطئ في هذه الأمور. كثير من العلماء يخطئون، والخطأ دأب البشر. لا يمكن أن تجد عالم من العلماء حتى الصحابة ألم يختلف ابن عباس وعائشة في مسائل اعتقادية كرؤية الله عز وجل، هل رأى الرسول صلى الله عليه وسلم ربه أم لا، وغيرها. فهل يتعدد في مثل هذه الحالات الخطأ الحق؟ يعني أحدهما أخطأ، فهل إذا أخطأ نشنع به ونشهر به؟ إذا كان مجمل معتقده خير وحق وأخطأ في بعض المفردات فهذا من طبيعة علماء أهل السنة والجماعة. نعم. إذن ربما نقف هنا حتى نترك شيئا للأسئلة، ونبدأ بأسئلة الأخوات ثم بالغرفة الخفية ثم بكم إن شاء الله إن بقي شيء من الوقت. وسامحونا على قلة الوقت لأن المنهج مضغوط جدا حقيقة، مشحون، فالله المستعان. إن كان عند الأخوات سؤال فنبدأ به. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا شيخ بالله ربي يبارك فيك، احنا ما شاء الله فهمنا، اما ساعات مثال في بعض الاوقات تسرع قليلا، تسرع ما نجموش نكتبوا على كل شيء. بالنسبة لهذه المشكلة أنصحكم بالكتابة ما أمكن، وفي الأخير أعدكم بمذكرة إن شاء الله. وأنا سلمت كتابا لتدريس هذه المادة، لكن ما أتقيد بما في الكتاب، ليس كل شيء مطابق لما في الكتاب، لذلك أحاول أن أقدم لكم مذكرة في نهاية إن شاء الله. يا شيخ نعم. ربي يبارك فيك، معناتها المذكرة ماذا بينا تكون بكري، معناتها مش مؤخر باش نبداو نراجعوا بإذن الله إن شاء الله. ربي يجازيك بالخير. السلام عليكم. وعليكم السلام. نعم. نعم أخي. وللتذكير الأسئلة هنا نريدها تتعلق بالدرس فقط، لأن ليس عندنا وقت، ما عندناش وقت، المادة ضخمة ومشحونة، ومن عنده أسئلة في خارج هذا المكان لا بأس. أما هنا الأسئلة التي تتعلق بالمادة التي أخذناها. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عند الفقهاء السنة ما يقابل الواجب. نعم. تعليق عن هذا المفهوم، خاصة وأنه لو المفهوم هذا يعني صح، يعني السنة لا تفرض شيء ولا توجب شيء. ماذا بينا التعليق؟ كيف كأعد لي لو سمحت؟ عند الفقهاء أي تعرف السنة عند الفقهاء هي ما يقابل الواجب. هو ما يقابل. يعني السنة أصبحت هنا مندوب، يعني نجم نعملها ولا ما نعملهاش، لكن احنا نعرف أن السنة أوجبت أشياء. مثل ماذا؟ استحق فرض. مثلا كما اللحية أو حلقها أو غيرها. نعم. إذا اللحية هي سنة باعتبار، وهي واجب باعتبار الحكم. السنة هي واجب باعتبار الحكم الفقهي،
وهي سنة باعتبار طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم، فهي باعتبار المحدثين سنة، وباعتبار الفقهاء هو وجه. نعم. وهذا مثال يفرق بين أهل الحديث وأهل الفقه. ولم أقل الأصوليين لأن الأصوليين لم يعتبروا الأوصاف الخلقية والخلقية. نعم. ولم يكونوا يهتمون بالحكم. نعم. هل واضح؟ واضح. نعم. السنة نسخت في بعض الحالات آيات. نعم. مثل في الميراث يعني. نعم. لا وصية لوارث. صحيح. نعم. يعني أصبحت السنة تنسخ القرآن. صحيح. نعم. هنا والنجم نحطها بالضبط السنة معناها تعرف في الحالة دي، يعني على اعتبارها ناسخة لكتاب الله. نعم. نعتبرها سنة. يعني هذا المبحث تجده في أصول الفقه، مباحث الناسخ والمنسوخ إلى غير ذلك تجدها في مباحث أصول الفقه، لذلك تكون حسب تندرج تحت تعريف الأصوليين. نعم. نعم. تو الراجح في مفهوم السنة الأقرب يعني للصحة ولا الكل مصحاح؟ لا، كل واحد نظر إلى السنة من مجاله ومن علمه، فهو صحيح من خلال اختصاصه الذي بحثه. فالأمر لماذا نحن أخذنا الأربع إطلاقات؟ حتى تتكامل وتتضح لك الصورة. إذا وجدت تعريفا للسنة باعتبار لا تقول هذا قاصر، فيجب عليك أن تنظر في من أطلقه، هل هو من المحدثين أم من الفقهاء أم من الأصوليين، فكل نظر إلى هذا الأمر من خلال اختصاصه والعلم الذي اعتنى به، فلا يمكن أن نرجح. هذه ليس من المسائل التي يرجح فيها نقول والله الحق مع المحدثين أو الحق فيها مع الأصوليين، لا، إنما كلها تتكامل وتعبر عن موقع ذلك العالم الذي أطلق تعريفا أو حدا للسنة. المفهوم البسيط نحب نوصله للإنسان العامي عن السنة، معناه أنه بالضبط حسب حاجته وحسب الموضع الذي هو فيه. عرفت كيف؟ يعني إن كنت في موضع فتوى فقهية وتريد إيضاح المسألة من ناحية الأحكام، تقول له تعرف له السنة التي هي سنة الفقهاء أو كما عرفها وفهمها الفقهاء. وإن كان غير ذلك فكل تعطيه من حيث الموقع الذي يحتاج. جزاك الله كل خير. جزاك. والناس يتفاوتون، حتى لما نقول عامي، العوام يتفاوتون في المدارك، في الإدراك، في فهم العلوم الشرعية. لما نقول طلاب العلم يتفاوتون في الفهم، في الإدراك إلى غير ذلك، وكذلك العلماء. والناس كما قال الأصوليون يقسمون إلى 3 أصناف، وهذه فهموها حتى تستطيعوا تتعاملوا مع الخلق. وهذا الكلام ذكره ابن دقيق العيد وذكره ابن القيم رحمة الله عليه وغيره من العلماء، وإن كان خالفه الإمام الشوكاني ولمح في كثير من الأحيان إلى خلافه الشيخ الألباني رحمة الله عليه، ولكن الحق مع الأوائل. ماذا قالوا؟ قالوا الناس ينقسمون في مسائل الفتوى والاجتهاد ينقسمون إلى 3 أقسام. لذلك تأتي هنا مسائل المذاهب والتعصب إلى غير ذلك. فالعامي لا يحق ولا يصلح في شأنه إلا ماذا؟ إلا التقليد. يقلد. تعرف ما معنى يقلد؟ يحاكي، يفعل مثله حتى وإن كان لا يفهم. يقلد من؟ يقلد عالم. فلا بأس تعاملوا مع العوام أنهم مقلدة لمذهب الإمام مالك، لا تشنعوا عليهم ما يفعلون. فالإمام مالك علم من أعلام هذه الأمة، وهو أمير المؤمنين في الحديث. يعني أن نلغي الإمام مالك ونأتي بغيره نكون بمثابة من استبدل الذي هو أدنى بالذي هو خير.
فالعامي لا تجبره على تغيير ما رآه في المذهب. أما طالب العلم فيحسن في حقه، لا يحسن في حقه التقليد، إنما يحسن في حقه الاتباع، فهي مرحلة أرقى من مرحلة التقليد. وطالب العلم يتبع، لا بأس أن يتبع مذهبا معينا كمذهب الإمام مالك، ولكن ينظر في الأدلة، ينظر في الدليل، لأن كما سبق وقلنا علماؤنا غير معصومين يخطئون. فانظر في أدلة ذلك المذهب الذي تتبعه، ولا تقلده تقليدا أعمى. إن رأيت ما يخالف فانحو إلى الدليل واجنح إليه ودعك من التعصب. ثم المرتبة الثالثة التي هي مرتبة العلماء، هذه قالوا العالم المجتهد لا يلزم باجتهاد غيره، بل يجب في حقه النظر في كل مسألة على حدة، وأن يعمل بما يوصله إليه اجتهاده. لذلك قالوا الاجتهاد لا ينقض باجتهاد مثله، فإذا كان مجتهدا لا أحد من المجتهدين ينقض اجتهاد الآخر باجتهاده. فهمتم يا أخوة؟ فالناس مراتب مختلفة. عاملوا العوام برحمة وبشفقة وبلين، ولا تغلظ عليهم ولا تطالبوهم بما لم يطالبهم به الله عز وجل. فلا يمكن لمن اشتغل بالنجارة أو التجارة أو الحدادة أو حتى الطب أو الهندسة تضغط عليه من أجل يتعلم المسائل الشرعية، فهؤلاء عوام لا يحسنون. فارحموا الخلق يرحمكم من في السماء، أحسنوا إليهم، إن استطعتم أن تعلموهم وترتقوا بإيمانهم فافعلوا، وإلا من العيب يا إخوة ما نراه في مساجدنا اليوم من ضغط على العوام وتشنيع بهم إلى آخره في مسائل خلافية، في مسائل يمكن أن تجد فيها قولا لأهل العلم وأهل الحق. ومن ذلك للمثال المسبحة، استعمال المسبحة. تجد الشاب المتحمس سرعان ما يبدع، ذاك كبير مسكين يده ترتعش، ما يستطيع حتى يحسب بأصابعه. لماذا تبدعه إذا استعمل هذه المسبحة؟ وقد قال علماء كبار لا بأس بها وليست بدعة، ومنهم ابن تيمية. ابن تيمية قال فعلها حسن أو الفعل بها حسن. لماذا نتسرع في التبديع؟ فعاملوا الناس بلين، برحمة، بأخلاق، بعلم وبطيبة. وجزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب